هاد الدبلوم اللي ضربتي عليه التماره غيولي ما يسوى والو قدام هاد ربعه المهارات ديال ال AI. سمعني مزيان، هادو هما المهارات اللي الشركات الكبار برا وحتى في المغرب كيقلبوا عليهم دابا بالفلوس صحيحه. الاولى AI prompt engineering، هي كيفاش تهضر مع ال AI بلغه كيفهمها باش يعطيك بالضبط داكشي اللي بغيتي. هذه هي الاساس ديال كلشي. الثانية AI lead generation، كتستعمل ادوات ذكية اللي كتقلب لك على clients محتملين اوتوماتيكيا وكتعطيك اللائحة ديالهم واجدة. الثالثة AI automation، ماشي غير تستعمل اداه وحده ولكن تعلم كيفاش تربط بين ادوات مختلفة باش تخلق نظام خدام بوحدو. الرابعة AI fine tuning، كتشد واحد النموذج ديال AI كبير وكتدربو على البيانات ديال شي شركة باش يولي كيخدم بالطريقة اللي بغاو هما. هاد المهارات ما كيقراهمش في الجامعة، ولكن الطلب عليهم اكثر من اي دبلوم. علاش؟ حيت كيحلوا مشاكل حقيقية وكيجيبوا الفلوس للشركات. بطبيعة الحال هادشي كيبان صعيب في الاول، داكشي علاش في ال community ديالنا بدينا كنهضروا على كل مهارة بالتفصيل وكنشاركوا المصادر باش اي واحد فينا يقدر يتعلم. يلا بغيتي انت تبني مستقبل بهاد المهارات، خلي اي commentaire لتحت وغيوصلك ال lien باش تنضم. المستقبل كيبدا هنا.